السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نكملوا في لو شابيتر ديال لا ديريفابيليتي دون فونكسيون. لا ديريفابيليتي دون فونكسيون، الاشتقاق ديال دالة. بالنسبة للبروميير اني باكالوريا، أولى باكالوريا سيونتيفيك، أولى بروميير اني باك. إذا اللي ما شافش لي فيديو اللي فاتوا باش يشوفهم بطبيعة الحال باش يبدا معنا لو كور دي لو ديبار، من الأول ديالو، من لو ديبي ديالو. إذا ديجا كاينين دي فيديو، إذا باش نشوفوا لي بارتي 1 بارتي 2 بارتي 3 بارتي 4 ainsi de suite حتى نوصلوا لهاد لا بارتي اللي حنا غادي نشوفوا دابا حاليا. اوكي، اذا شفنا لا ديريفابيليتي دون فونكسيون اون ان بوين ولا اون ان بوين ا غوش ولا اون ان بوين ا دروات. شفنا لي زانتربريتاسيون غرافيك، موراها شفنا كومون فير لا ديريفاسيون دون فونكسيون. fonction de f sur g ou la u sur v, c'est u prime fois v ناقص u v prime مقسوم على v أس 2. ou le dérivé de la multiplication u fois v, c'est u prime fois v plus i v prime. ou la dérivée de 1 sur u هي ناقص u prime sur u au carré. إذا شفنا هاد الأمور هادي كاملة ودرنا دي زيكزارسيس وسالينا بأن اكزارسيس اللي هو كان تري امبورطون في آخر حاجة درناها في الفيديو. وصلنا للبارتي هادي شنو هي لا غولاسيون اونتر كوا. la relation le rapport entre la relation entre quoi, entre le signe de f prime, le signe de la dérivée, le signe de la fonction f prime de x, la fonction dérivée, la fonction dérivée a' de x, le signe là. La relation entre le signe de la fonction dérivée f' de x et la monotonie. De la fonction f. De la fonction f. إذا كاينة علاقة ما بين الدالة f والدالة المشتقة ديالها f' de x. اوكي، كاينه علاقه، كاينه اون ريلاسيون ما بين الداله اف والداله المشتقه ديالها اف بريم. يعني واحد الداله واحد لا فونكسيون اف ماشي غير كنجيو كنمشي نحسب لها الداله المشتقه ديالها. هذيك الداله المشتقه ديالها عندي حاجه بها. شنو هي الحاجه بها؟ هي غادي نشوفوا دابا العلاقه ما بين شنو، ما بين لو سين دو اف بريم دو اكس. نديرو سين دو اف بريم دو اكس، سين دو اف بريم دو اكس. le signe de f' de x. إلا كان هذا لو سين بوزيتيف يعني أكبر من الصفر، إلا كانت f' de x، إلا كانت f' de x أكبر من الصفر sur un intervalle، أكبر ولا أكبر أو تساوي. إذا إلا كانت f' de x أكبر من الصفر sur واحد الانترفال، sur l'intervalle i على واحد المجال. كنقولوا بان الداله المشتقه هي موجبه اكبر او تساوي مثلا الا كانت اف دو اكس اكبر او تساوي من الصفر سور الانترفال اي. شنو ممكن نقول؟ ممكن نستنتج الرتابه. لا مونوتوني هي الرتابه، واش كروسونت ولا ديكروسونت. الداله اف واش كروسونت ولا ديكروسونت. ممكن نستنتج الا كانت اف بريم بوزيتيف على واحد المجال اي، ممكن نستنتج بان اف اي كوا اي كروسونت sur l'intervalle i. ok. ولا كانت عندي اكبر قطعا، الا كانت f' de x strictement supérieur à 0 sur l'intervalle i, on déduit que f elle est strictement croissante sur l'intervalle i. إذا نفرقوا ما بين croissante و strictement croissante. اوكي، واخا ماشي غون شوز، ما نحتاجوش هاد الدقه، ما غاديش نحتاجو هاد الدقه اكثر. إذا اون جينيرال إلا كانت f' de x بوزيتيف، alors f elle est quoi؟ positif على واحد المجال. alors f elle est croissante sur ذاك المجال، sur cet intervalle. ولا كانت عندي f prime de x inférieur ou égal sur l'intervalle i. إلا كانت عندي f prime de x الدالة مشتقة أصغر من الصفر، نيجاتيف أصغر من الصفر sur l'intervalle i. شنو ممكن نستنتج؟ ممكن نستنتج بأن f est quoi؟ est décroissante
est décroissante sur l'intervalle I. إذا voilà إذا هذه البروبريتي اللي عندي اللي غادي نشوفو في هذه الفقرة هذه تري امبورطونت. يعني كتلاحظ الإشارة ديال الدالة المشتقة كنستنتج منها الإشارة ديالها على واحد المجال، ممكن نستنتج الرتابة على الدالة على ذاك المجال. إذا كانت اف بريم دو اكس بوزيتيف على واحد المجال فإن الدالة اف كرواسونت على ذاك المجال، وإذا كانت اف بريم دو اكس أصغر من الصفر نيجاتيف على ذاك المجال فإن اف إلي ديكرواسونت على ذلك المجال. إذا هادشي اللي شفنا هنا. Si f' de x elle est positive sur i, alors f elle est croissante sur i. I واحد l'intervalle. C'est un intervalle i. Ou la carte f' de x inférieur ou égal 0 sur l'intervalle i, il y a un négatif f' quand c'est libre, alors f elle est décroissante sur l'intervalle i. خلاص إذا كانت عندي هنا inférieur strictement دقة هنا الدقة. إذا كانت f' de x ماشي أصغر أو تساوي، كانت أصغر قطعا inférieur strictement. ساعات كنزيدو المصطلح ديال strictement. f elle est strictement décroissante sur l'intervalle i. اوكي اذا فوالا اذا هاد البروبريتي نحاولوا نطبقوها على هنا بهاد الطريقه اذا نتوما كتشوفوا بان الداله المشتقه ساعدتني باش نلقى الرتابه ديال الداله اف. اوكي الرتابه ديال الداله اف. شنو كنا كنمشيو كنديرو حنا قبل ما نعرفوا كيفاش كنا كنعرفوا الرتابه سابقا؟ كنا كنمشيو كنحسبوا لو طو دو فارياسيون، معدل التغير تي دو اف، كنا كنحسبوها بلو تي دو اف اللي كانت الصيغه ديالتو هي شنو؟ f de x ناقص f de y sur x moins y. هذه اللي كنا كنمشيو كنحسبوا لو طو دو فارياسيون، معدل التغير للداله f. الا كان لو طو دو فارياسيون بوزيتيف على واحد المجال الوغ الداله f كرواسونت على ذاك المجال، ولا كانت طو دو f نيجاتيف على واحد المجال الوغ الداله f elle est décroissante على ذلك المجال. اذا شكون اللي كان كيعرفني الرتابه؟ هو لو سين ديال تي دو اف. دابا شكون اللي غادي نبدلوه هذا تي دو اف؟ ما نبقاش نشوفوا تي دو اف بزاف، نبقى نشوفوا الداله المشتقه اف بريم دو اكس. هو اون جينيرال اف بريم دو اكس راه هي تي دو اف اون كيلكو سورت بواحد الطريقه. اذا اف بريم دو اكس راه هي تي دو اف اللي كنا كنشوفوا سابقا. اذا دابا نبقاو نهضروا على اف بريم دو اكس. الا كانت اف بريم دو اكس بوزيتيف الوغ اف الي كرواسون. الا كانت اف بريم دو اكس نيجاتيف على واحد المجال الوغ اف الي ديكرواسونت على ذلك المجال. إذا سي اون بروبريتي انوتي بطبيعة الحال. انوتي سي اون بروبريتي غنستعملوها في التمارين. إذا نشوفوا أول إكزومبل سوا f la fonction définie par quoi? Par 2x au carré 2x à puissance 3 moins 6x. Étudier la monotonie de la fonction f. إذا étudier la monotonie ما معنى étudier la monotonie؟ يعني درس الرتابة ديال الدالة f على مجموعة التعريف ديالها. étudier la monotonie de la fonction f sur d de f. اوكي اذا نحاولوا نمسحوا هنا البروبريتي اشاك فوا نديرو بوز وناخذوا لي نوت ديالنا، حيت هاد لي نوت هما باش كنخدموا التمارين. اوكي اذا فوالا اذا باش نلقى الرتابه ديال واحد الداله اف دومينافون شنو نبقاو نديرو؟ باش نلقاو الرتابه ديال الداله اف شنو خاصنا نبقاو نديرو؟ خاصنا نمشيو نحسبوا الداله المشتقه. ضروري ما نحسبوا الداله المشتقه. نحسبوا الداله المشتقه هي اول شيء وندرسوا الاشاره ديالها. نحسبوا الداله المشتقه وندرسوا الاشاره ديالها. تقدر تكون الاشاره ديالها توجور بوزيتيف توجور نيجاتيف، يعني كيل كو سوا اكس كتنتمي لمجموعه التعريف ديال الداله اف توجور نيجاتيف الوغ اف غادي تكون توجور كرواسونت. الا كانت الداله المشتقه توجور نيجاتيف اذا اف غادي تكون توجور ديكرواسونت. اذا تقدر تكون الداله المشتقه مره بوزيتيف مره نيجاتيف على حسب المجالات. هذيك الساعه على حسب. الا كانت اف بريم دو اكس بوزيتيف الوغ اف راه كرواسونت على واحد المجال، ولا كانت اف بريم دو اكس الا كانت نيجاتيف على واحد المجال الوغ اف الي ديكرواسونت. طبقوا البروبريتي اللي عندنا. اذا نشوفوا ليكزومبل اللي عندنا الاولاني عطاني الداله اف. اذا عطاني اف دو اكس égale 2x à puissance 3 moins 6x. إذا هذه أول حاجة خاصنا نمشيو نديروها
نلقاو مجموعة التعريف. شنو هي مجموعة التعريف؟ لونسومبل دو ديفينيسيون. لونسومبل دو ديفينيسيون دي دو اف. إذا دي دو اف هنا هي شنو؟ هي ار كاملة من موان انفيني حتى بلوس لانفيني. علاش؟ كار دائما لا جوستيفيكاسيون حيت سي اون فونكسيون بولينوم. الصيغة ديالها عبارة عن بولينوم هادي. اوكي بولينوم هادي. فونكسيون بولينوم. لي فونكسيون بولينوم toujours l'ensemble de définitions d'Elom, il y a R. Et dans le cas, F est une fonction polynôme. تعلموا دائما ديروا لا جيستيفيكاسيون. إذا كانت عندي أبسط الدوال هو الدوال الحدودية. علاش؟ حيت المجموعة التعريف ديالو باينة هي R. سي اون فونكسيون بولينوم. ثاني شيء يعني شنو هما المحدات؟ شنو هما المحدات اللي عندي هنا؟ شنو هما المحدات الحدود ديال مجموعة التعريف؟ مجموعة التعريف دائما كتبوها على شكل مجال. نصيحة هادي. مجموعة التعريف كتبها على شكل مجال باش يبان لك فين خاصك تحسب لي ليميت، فين تحسب النهايات. إذا في عندي شنو هما المحدات اللي عندي هنا؟ عندي موان انفيني وعندي بلوس لانفيني. جوج ديال الحدود. جوج ديال الحدود اللي عندي موان انفيني بلوس لانفيني. شحال من نهاية عندي هنا؟ جوج ديال النهايات. باش نحسبوا النهاية الأولى. ديما مجموعة التعريف كتجي لا كتبتي مجموعة التعريف على شكل مجال سيحسب النهايات موراها. إذا نمشيو نحسبوا الليميت ديال اف دو اكس طون اكس طون فير. نشوفوا الحد الأولاني اللي هو موان انفيني. سيتادير ايكال ليميت طون اكس طون فير موان انفيني دو اف دو اكس. شكون هي اف دو اكس؟ هي جوج اكس على بوسونس 3 ناقص 6 اكس ايكال. هنا عندي عبارة عن حدودية من الدرجة الثالثة. عبارة عن حدودية وعندي لا ليميت في موان انفيني. شنو كنمشيو كناخدو نهاية أكبر أس. شكون هو أكبر أس هنا؟ هو جوج إكس أس 3. إذا كتساوي ليميت طون إكس طون فير موان انفيني ديال جوج إكس أس 3. حنا عارفين بأن النهايات حدودية. نهاية حدودية اسمع مزيان. نهاية حدودية في بلوس لانفيني ولا في موان انفيني. في لانفيني بصفة عامة كناخدو النهاية كنديرو النهاية ديال أكبر أس ولي زوطخ تيرم كنحيدوهم. شكون هو أكبر أس هنا؟ هو جوج إكس أس 3 هو اللي كنحتفظو به فقط. صافي كنحتفظو بأكبر أس لو تيرم دو هوت بويسونس. إذا كنمشيو كنعوضو دابا إيكال نديرو عملية التعويض. موان انفيني موان انفيني بلاص إكس نعوض بموان انفيني. موان انفيني على بويسونس 3 موان انفيني على بويسونس 3 سي موان انفيني حيت الأس فردي. موان انفيني على بويسونس 3 موان انفيني في موان انفيني في موان انفيني سي موان انفيني مضروبة في 2. موان انفيني مضروبة في 2 سي موان انفيني. دابا نمشيو نحسبو الليميت ديال اف دو اكس طون اكس طون فير بلوس لانفيني ايكال ليميت طون اكس طون فير بلوس لانفيني. هذا المحد الثاني حيت كاينين جوج محدات. صافي لي زيكستريميتي. لي زيكستريميتي هما المحدات. لي زيكستريميتي دو اف هما موان لانفيني بلوس لانفيني. إذا ليميت طون اكس طون فير بلوس لانفيني ديال اف دو اكس. اف دو اكس اللي هي جوج اكس على بوسونس 3 موان 6 اكس. بنفس الطريقة هنا ناخدو هي الليميت ديال أكبر أس. ليميت طون إكس طون فير بلوس لانفيني. دا شكون هو أكبر أس هنا؟ هو 2 إكس على بوسونس 3. نديرو التعويض بلوس لانفيني على بوسونس 3 سي بلوس لانفيني. بلوس لانفيني مضروبة في 2 سي بلوس لانفيني. الأمور كانت عندنا سهلة بالنسبة لي ليميت. عندي حدودية من الدرجة الثالثة ولا حدودية. عندي حدودية بصفة عامة. النهايات ديالها بلوس لانفيني موان انفيني كناخدو نهاية أكبر حد. كنطبقو الخاصية لو بروبريتي ديال أكبر حد. نهاية أكبر حد هادشي اللي كاين. الحد ماشي أكبر حد. الحد الذي لديه أكبر درجة هذه اللي كنقصد بها. صافي كناخدو نهاية الحد اللي عنده الدرجة الكبرى. هنا عندي الحد اللي عنده الدرجة الكبرى هو شكون؟ هو جوج إكس على بوسونس 3. صافي إذا حسبنا مجموعة التعريف درنا لي ليميت. نمشي نحسب الداله المشتقه حيت الداله المشتقه هي اللي غادي تساعدني باش نلقى لا فارياسيون نلقى لا مونوتوني نلقى الرتابه ديال الداله اف واش كرواسونت ولا ديكرواسونت. نمشي نحسب الداله المشتقه. هادشي علاش درنا الدرس ديال النهايات عاد تبعناه الداله المشتقه. اذا الداله المشتقه اذا كيلكو سوا اكس ابارتيان مجموعه التعريفيه ار. مجموعه التعريفيه ار اف بريم دو اكس ايكال. اذا شحال كتساوي اف بريم دو اكس؟ اذا نمشي نشتق اف بريم دو اكس. اذا 2 اكس 2x à la puissance 3 moins 6x prime
نشتق كل جزء بوحدو. هنا كل واحد نشتقو بوحدو. اذا هنا 2 غتبقى اكس ابسونس 3 بغيت نشتقها 3 غادي تنزل، هي مضروب في 3 اكس اس 2. علاش؟ حيت 3 نزلات والاس تراجع بواحد، 3 ناقص 1 هي 2. كنظن الا مشيتي شفتي الدرس ديال الاشتقاق نفس الدرس، الا رجعتي لي فيديو اللي سابقين غتفهم شنو كنديرو هنا. 2 كتبناها، 3 نزلناها، الاس اللي هو 3 رجع بواحد، نقص بواحد، ناقص 6 غادي نحطوها. الاشتقاق ديال سا اكس هو شحال؟ الاشتقاق ديال سا اكس هو 6. الاشتقاق ديال سا اكس هو 6. الاشتقاق ديال 5 اكس هو 5. الاشتقاق ديال ناقص 4 اكس هو ناقص 4. الاشتقاق ديال ا اكس بصفه عامه هو ا. اذا الاشتقاق ديال سا اكس اللي هو 6 اللي كتساوي فينالمون بين 2 في 3 ديال 6 اكس اس 2 ناقص 6. فوالا. اذا حنا لقينا اف بريم دو اكس هي 6 اكس اس 2 ناقص 6. اذا ممكن نقول هنا انسي نكتب الريزولتا فينال ainsi quel que soit x appartient à R, f' de x égale cx أس 2 ناقص. الريزولتا فينال. هاد الداله المشتقه اللي حسبنا دابا خاصني نمشي ندرس الاشاره ديالها، ندير لا طاب دو سين ديالها، ندرس الاشاره ديالها صافي. نمشيو ندرسو الاشاره ديال اف بريم دو اكس، حيت الاشاره ديال اف بريم دو اكس هي اللي غادي تعطيني الرتابه ديال الداله اف، هي اللي غادي تعطيني لا مونوطوني ديال الداله اف. الداله اف ديالنا واش كرواسونت ولا ديكرواسونت، ديما ديال القضيه. باش تلقى الرتابه ديال اف واش كرواسونت ولا ديكرواسونت خاصك تمشي تحسب الداله المشتقه ديالها، وهاد الداله المشتقه ديالها تدرس الاشاره ديالها، étudier le signe de f' de x صافي. اذا نحاولوا نديروا ليتود دو f' de x، يعني هنا غادي نمشيو نديروا اذا f' de x هي شكون؟ هي 6 اكس اس 2 ناقص 6. باش ندرس الاشاره ديالها انا ندير هكا لو سين دو f' de x. لو سين دو f' de x خاصني نمشي ندرس الاشاره ديال f' de x. اذا باش ندرسو الاشاره ديالها اي حاجه كنبغي ندرس الاشاره ديالها كنمشي كنحلها كمعادله. اول شيء دير لا غومارك، واش اف بريم دو اكس واش ممكن تكون توجور بوزيتيف واش توجور نيجاتيف، واش ممكن شي حاجه معروفه الاشاره ديالها. اوكي هنا كون كانت عندي بلس، كون كانت عندي 6 اكس اس 2 زائد 6 اكس اس 2 بوزيتيف مضروبه في 6 بوزيتيف، كون كانت زائد 6 كي غادي تكون هنا 6 اكس اس 2 زائد 6 تكون بوزيتيف، باينه بوزيتيف، حيت اكس اس 2 بوزيتيف مضروبه في 6 بوزيتيف زائد 6 غادي تبقى بوزيتيف. ولكن هنا واش اف بريم دو اكس بالصيغه ديالها هكا فيها هكا بهذه الطريقه هذه واش ممكن تحكم عليها واش توجور بوزيتيف ولا ماشي واش توجور نيجاتيف؟ اذا لا. واش ممكن تحكم على واحد لو تيرم، غير واحد لو تيرم فقط بوزيتيف، واحد لو تيرم الا كانت كتكتب على شكل جداء. مثلا نعطيكم مثال، اذا نعطيو مثال، مثلا الا كانت كتكتب على شكل هكا اكس اس 2 زائد 3 مضروبه في 5 اكس ناقص 1. مثلا اف بريم دو اكس هي هذه اكس اس 2 زائد 3 مضروبه في 5 اكس ناقص 1. شي الا كانت اف بريم دو اكس تكتب على شكل جداء او قسمه، بحال جداء، بحال دابا فين عندي جداء جوج الاشياء اكس اس 2 زائد 3 مضروبه في 5 اكس ناقص 1. ممكن الا كان واحد من هاد لي تيرم، واحد من هاد اللي داخلين في الجداء، الا كان واحد فيهم بوزيتيف، ممكن انك ما تشوفش فيه، نيجليجي. غادي تقول بان لو سين ديال اف بريم دو اكس هي شنو؟ اشاره ديال اف بريم دو اكس هي اشاره هذاك الاخر. الا كنتي متاكد بان شي واحد هنا بوزيتيف، انا نعطيكم نزيدو نشرحوا هكا باش تبان لنا الهضره اللي كنقول. مثلا هنا اكس اس 2 زائد 3 هذا استان تاعنا، و5 اكس ناقص 1 حتى هو سيت ان نوتر تاعنا، هما اللي داخلين في الضرب في لا مالتيبليكاسيون. عندي واحد فيهم بوزيتيف، شكون هو اللي بوزيتيف؟ هو اكس اس 2 زائد 3، حيت اكس اس 2 بوزيتيف زائد 3 زائد بوزيتيف، اذا بوزيتيف زائد بوزيتيف سي بوزيتيف. اذا هاد لو تيرم هاد لو تيرم كي داير ماشي بوزيتيف، ماشي توجور بوزيتيف، توجور بوزيتيف. اذا ممكن انك تنساه، تنيجليجي. شنو غادي تقول؟
بان اشاره اف بريم دو اكس هي اشاره من؟ لو سين دو اف بريم دو اكس اي لو سين دو كي؟ دو 5 اكس ناقص 1. تمشي تدرس الاشاره غير ديال 5 اكس ناقص 1 فقط. الا كانت 5 اكس ناقص 1 بوزيتيف اف بريم دو اكس راه بوزيتيف. الا كانت 5 اكس ناقص 1 راه نيجاتيف الوغ اف بريم دو اكس حتى هي راه نيجاتيف. كنكتبوها جمله بالعربيه ولا بالفرنسيه. لو سين دو اف بريم دو اكس dépend du signe de 5x moins 1. يعني اشاره اف بريم دو اكس تتعلق باشاره 5 اكس ناقص 1. والاخر اللي بوزيتيف متاكد منه توجور بوزيتيف اللي هو اكس اس زائد 3 كتنيجليجيه نساه صافي هذاك بوزيتيف صافي سي بون مشى صافي. يكفي انك تمشي تدرس الاشاره غير ديالك كتسهل عندك الامور. درس الاشاره ديالك الا كانت هذه بوزيتيف راه اف بريم دو اكس بوزيتيف، الا كانت هذه نيجاتيف راه هذه نيجاتيف. هنا واش هذه كتكتب على شكل جداء ولا ما كتكتبش؟ واخا ممكن تعمل تما بالستوب ولكن المهم حنا نخليوها هكا ما كتكتبش على شكل جداء صافي. ما يقولكش تحكم عليها واش توجور بوزيتيف واش توجور نيجاتيف. اوكي كون كانت هنا زائد 6 كان ممكن تقول بان اف بريم دو اكس صافي راه كل ديما بوزيتيف صافي حنا لقينا الاشاره ما نتعذبوا ما والو. ولكن هنا غادي نمشيو ندرسوا الاشاره ديال هذه كامله. كذلك هنا سواء قسمه اللي كتعطي شي حاجه مقسومه على شي حاجه مقسومه على شي حاجه. الا كان البسط بوزيتيف ممكن تقول بان تنيجليجي البسط تولي تدرس الاشاره غير ديال المقام. الطرف اللي هو بوزيتيف متاكد منه في الجداء ولا في القسمه الطرف اللي متاكد منه بوزيتيف صافي نساه صافي ديك بوزيتيف سير درس الاشاره غير ديال الاخر صافي. اذا هذه مهاره كنستعملوها في التمارين بزاف. اذا هنا عندي لو سين دو اف بريم دو اكس هو لو سين ديال سا اكس اس 2. خاصني نمشي ندرس الاشاره ديال سا اكس اس 2 ناقص 6. اي حاجه كنبغي ندرس الاشاره ديالها كنخدموها على شكل معادله. هي اول شيء اي حاجه ندرسوها على الاشاره ديالها كنخدموها على شكل معادله. اذا سا اكس اس 2 ناقص 6 حتى كتساوي 0. وي اذا اي حاجه اذا تصنت مزيان اي حاجه كنبغيو ندرسو الاشاره ديالها نعرفوا لو سين ديالها اول شيء كنديروه هو كنحلوها على شكل معادله. اذا سا اكس اس 2 ناقص 6 هي بغيت ندرس الاشاره ديالها نمشيو نحلوها على شكل معادله فانا كتساوي 0. اذا هي سا اكس اس 2 كتساوي دي ناقص 6 الجهه الاخرى اذا هي 6. بانت لي هنا الامور سهله ندير نخلي المجهول في جهه والمعلوم في جهه. اذا اكس اس 2 ايكال 6 على 6 6 على 6. اذا اكس اس 2 كتساوي 6 على 6 اللي كتساوي 1. يعني باش حين سيدنا هنا كندخل غاسين او ناقص غاسين. اذا اكس كتساوي غاسين دو 1 و اكس كتساوي ناقص غاسين دو 1. اذا اكس كتساوي 1 و اكس كتساوي ناقص 1. احنا لقينا الحلول. دابا ممكن ندير لاطاب دو سين. هذه اللي كندرس الاشاره ديالها هي عباره عن ماذا؟ هذه كان ممكن هنا نلقى الحلول عن طريق ماذا؟ ماشي معادله من الدرجه الثانيه سا اكس اس 2 زائد 0 اكس 0 مضروبه في اكس ناقص 6. هذه عباره عن حدوديه من الدرجه والمعادله من الدرجه الثانيه. ممكن نلقاها بدلتا و اكس 1 و اكس 2 ولكن طويله عاد نحسب دلتا وعاد نحسب اكس 1 وعاد نحسب اكس 2. ممكن انا ندير غير مجهول بالنسبه لهنا ما عنديش العدد بي ما كاينش بي. اكس اس 2 زائد بي اكس زائد سي هو شحال؟ هو 6. شحال هو العدد بي اللي مضروب في اكس؟ ما كايناش اكس هنا ما كايناش غير اكس بوحده. اذا بي هو شحال؟ هو 0 زائد سي. شكون هو السي؟ السي هو ناقص 6. بي ما حدو ما كاينش. ممكن انك قبل ما دير دلتا وتحسب اكس 1 وتحسب اكس 2 تلقى بحال هكا دير مجهول في جهه ومعلوم في جهه ودير بحال هكا وتلقى الحلول. شي لو مشيتي خدمتي بدلتا راه غادي تلقى نفس الحلول غتلقى 1 وناقص 1. اذا لاطاب دو سين شنو لاطاب دو سين هنا؟ لاطاب دو سين ديال سا اكس اس 2 شكون هي سا اكس اس 2 ناقص 6؟ شكون هي؟ شكون هي سا اكس اس 2 ناقص 6 بلا ما نكتبها؟ راه هي شكون هي اف بريم دو اكس. راه هي اف بريم دو اكس. هنا عندي موالف. شنو كنكتبوا هنا؟ كنكتبوا مجموعه التعريف. شنو مجموعه التعريف؟ الموالفين تلبسنا فيه. وانتبه معايا اش كنديروا هادشي دائما. هادو هما الخطوات اللي عندي في الدوال كاملين. كندير مجموعه التعريف الموالفين حتى تلبسنا فيه. اش كنكتبوا هنا؟ الحلول اللي لقينا. الحلول ديال باش حلينا حطينا المعادله. شنو هما الحلول اللي لقيت؟ ناقص 1 1. اذا ناقص 1 ديال الاولى 1. اذا هادو هما الحلول.
هادو هما الحلول ديال باش حطيت اف بريم دو اكس، باش حطيت 6 اكس أس ناقص 6 حتى كتساوي 0، باش حطيت اف بريم دو اكس كتساوي 0. اذا هنا شنو غندير؟ غنحط 0 0. الا مشيتي عوضتي واحد في اف بريم دو اكس، مشيتي عوضتي واحد في 6 اكس أس ناقص 6، اذا هي 1 أس هي 1 مضروبه في 6، 6 ناقص 6 هي 0. الا مشيتي عوضتي ناقص 1 في اف بريم دو اكس تبقى 0. اذا هادو هما الحلول، هادو هما الحلول ديال المعادله تساوي 0. اذا ماشي علاش حطيت 0 0 هنا. شنو نديرو هنا في وسط الحلين؟ هادو الحلين كيف ما قلت لكم اف بريم دو اكس، اف بريم دو اكس راهي عباره عن حدودي من الدرجه الثانيه، كنطبقوا عليها في وسط الحلين عكس اشاره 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 اذا هو وسط الحلين عكس اشاره شحال هي اشاره هي 6 بوزيتيف، اذا عكس اشاره هي نيجاتيف. هنا كندير اشاره اشاره اذا بوزيتيف بوزيتيف، حيت اشاره هي 6 بوزيتيف بوزيتيف، اذا بوزيتيف بوزيتيف. شنو لقينا؟ اف بريم دو اكس واش توجور بوزيتيف؟ واش توجور نيجاتيف؟ لا، بوزيتيف على هذا المجال من الموال انفيني حتى ناقص 1، نيجاتيف على المجال ناقص 1 1، وبوزيتيف على المجال 1 بلس لانفيني. اذا واش مجموعه التعريف ديال الداله اف هي شكون؟ هي اف. واش اف ولا اف بريم دو اكس واش توجور بوزيتيف على ار؟ واش توجور نيجاتيف على ار على مجموعه التعريف؟ لا، هاد ار مقسمه على الى اجزاء. الجزء الاولاني من الموال انفيني حتى ناقص 1، الجزء الثاني من ناقص 1 حتى 1، والجزء الثالث من 1 حتى بلس لانفيني. الجزء الاولاني اللي هو ناقص ما لا نهايه حتى ناقص 1 اف بريم مالا بوزيتيف، والجزء الثاني المجال الثاني من ناقص 1 حتى 1 اف بريم دو اكس مالا الى نيجاتيف، والجزء الثالث اللي هو من 1 حتى بلس لانفيني اف بريم دو اكس مالا الى بوزيتيف. اذا اف بريم دو اكس ماشي ديما بوزيتيف وماشي ديما نيجاتيف، مره بوزيتيف مره نيجاتيف، على حسب من، على حسب اكس في اين مجال كاين، واش في هذا المجال ولا في هذا المجال ولا في هذا المجال. اوكي، دابا حنا شنو غادي نقدروا نستنتجوا من هذا لو سين ديال اف بريم دو اكس؟ كما درنا البروبريتي في الاول، من لو سين ديال اف بريم دو اكس ممكن تستنتج شنو؟ تستنتج الرتابه. ندير خلاليه كبيره شي شويه، لا مونوتوني دو اف. هنا نديرو اف دو اكس، شي من لو سين ديال اف بريم دو اكس نستنتج اف. كي دايره اف بريم دو اكس على المجال موان انفيني موان 1 بوزيتيف، اذا كان غادي تكون اف على المجال موان انفيني موان 1. قلنا لا كانت اف بريم بوزيتيف على واحد المجال، اف كيفاش كتكون كرواسونت، ولا كانت اف بريم نيجاتيف على واحد المجال، اف كتكون ديكرواسونت. دابا اف بريم بوزيتيف على المجال موان انفيني موان 1، الوغ اف الي كرواسونت على هذا المجال، كرواسونت على هذا المجال، هذا المجال. عاوتاني اف بريم نيجاتيف على المجال موان 1، الوغ اف غادي تكون ديكرواسونت. غير في المربع خصهم السهم على قد المربع. عاوتاني اف بريم الي بوزيتيف على المجال 1 بلس لانفيني، الوغ اف الي كرواسونت. مزيان؟ فهمتوا شنو درنا؟ طبقنا هنا البروبريتي، العلاقه ما بين لو سين دو اف بريم دو اكس اي لا مونوتوني دو اف دو اكس. الا كانت اف بريم بوزيتيف اف راه كرواسونت، الا كانت اف بريم نيجاتيف راه اف الي ديكرواسونت. الا كانت اف بريم عاوتاني بوزيتيف اف مالا الي كرواسونت. هنا نعمروا هاد البلايص هادو. هنا موان انفيني، هنا بلاصه موان 1، هنا 1. الصور الا كانت اكس هي موان انفيني، اف دو اكس اف ديال موان انفيني نكتبها. واخا ما كنقولوش اف ديال موان انفيني، كنقولوا النهايه ديال اف في موان انفيني. شحال هي النهايه ديال اف؟ النهايه ديال اف في موان انفيني هي شحال؟ هي موان انفيني. اذا نكتبوها تحت منا هنا بلس لانفيني. شحال هي النهايه؟ الا كانت اكس بلس لانفيني اف النهايه ديال اف بلس لانفيني هي شحال؟ النهايه ديال اف بلس لانفيني هي شحال؟ هي بلس لانفيني. هنا شنو غادي ندير؟ ناقص 1، خاصني اف ديال ناقص 1، اف ديال ناقص 1 نكتبها هنا. الصورة ناقص 1، هاهي نعوض تما، نبدا 2 ناقص 1 أس 3 ناقص 6 ناقص 1. إذا ناقص 1 أس 3 هي ناقص 1 ومضروبة ب 2 هي ناقص 2. ناقص 6 ناقص 1 هي زائد 6 اللي كتساوي 4. اف ديال 1 دابا صورة 1 كتبها هنا، اف ديال 1 نعوض كذلك تما 2 في 1 أس 3 ناقص 6 في 1.
جوج في واحد هي جوج ناقص 6 اللي كتساوي ناقص 4 ناقص 4. اذا حنا دابا كملنا لا طابل دو فارياسيون. هذا لا طابل دو فارياسيون كامل حاطين تاب. الا ما كنتش حاسب هاد لي ليميت نمشي نحسبهم. واخا السؤال ديما كيكون في الاول تمشي تحسب لي ليميت هما الاول باش تكمل لا طابل دو فارياسيون ديالك. اوكي وهنا كتبنا صور. اذا هنا شنو ممكن تقول؟ بان تكتب جمله لا فونكسيون اف elle est croissante sur les intervalles. شحال من انترفال croissante عليه؟ المجال الاولاني هو مون انفيني موان 1 croissante عليه. وكاين مجال اخر والو. الوغ جوج مجالات croissante عليهم. إذا f elle est croissante sur les intervalles moins l'infini moins 1 et l'intervalle 1 plus l'infini. Ou elle est décroissante على l'intervalle moins 1 1. إذا ممكن تكتب جملة هكا. ممكن. نبدا نمسحو هنا شوية. باش ممكن نقولو هنا ainsi f ainsi f est croissante ou strictement croissante. ممكن نقولها. Alors f est croissante sur les intervalles. شكون هو moins l'infini ما داخلاش حتى ل moins 1 et شكون هو l'intervalle 1 plus l'infini. Et quoi? Et elle est décroissante sur quoi? Intervalle واحد sur l'intervalle moins 1 1. Donc voilà. إذا هنا حنا لقينا لا مونوتوني. étudier la monotonie sur D de F. اوكي نمسحو شويه هنا. إذا حنا لقينا لا مونوتوني شنو ممكن ندير واحد بروبريتي بويسكو حنا سالينا دابا ليكزومبل 1 سالينا. اذا دابا ممكن ندير واحد بروبريتي هنا نستغل هاد ليكزومبل نشرح واحد بروبريتي. اش كتسمى 4؟ اش كيوقع هنايا؟ الداله اف جات كرواسونت كتزايد منين طالعه من القيمه مونافيني. طالعه من المونافيني واخا ماشي قيمه هادي. اذا طالعه من المونافيني غادا وكتزايد غادا كتزايد حتى وصلت 4. وصلت واحد القيمه وعاوتاني بدات كتناقص. اش كتسمى 4؟ كتسمى اون فالور ماكسيمال. اون فالور ماكسيمال دو اف هي عباره عن قيمه قصويه للداله اف. اوكي شحال هي هاد القيمه هادي؟ هاد القيمه هي 4. فين خداتها؟ خداتها في النقطه ذات الافصول اكس كتساوي ناقص 1. اوكي اش كتلاحظوا في هاد النقطه في هاد القيمه هادي في هاد البلاصه هادي؟ الداله كيفاش كانت دايره؟ شونجات لا فارياسيون ديالها. كانت كرواسونت ولا ديكرواسونت؟ كانت كرواسونت شنو؟ ورجعت ديكرواسونت. عقلوا معايا. الا كانت كرواسونت ورجعت ديكرواسونت كرواسونت تابعها ديكرواسونت. هذيك القيمه اش كتسمى لي؟ هذيك كتسمى قيمه ماذا؟ قيمه قصويه فالور ماكسيمال. شوف هذه القيمه هذه كتسمى فالور مينيمال. شنو دارت؟ كانت نزلت الداله اف بقات كتناقص توصلت لواحد ادنى قيمه وصلت لها هي شكون هي؟ ناقص 4. وعاوتاني بدات كترتفع. اذا ناقص 4 اش كتسمى اون فالور مينيمال. شنو دارت؟ شونجات لا فارياسيون منين؟ ديكرواسونت كرواسونت. صافي. اذا هاد لي دو فالور هذه كتسمى فالور ماكسيمال. ناقص 14 كتسمى فالور مينيمال. اذا شنو نقدروا نقولوا هنا؟ 4 est une valeur quoi? Valeur maximale de f. C'est une valeur maximale d'abord. Valeur maximale de f sur quoi? Sur مثلا ما نقولوش sur d de f حيت كاينه واحد القيمه كبر منها. شكون هي؟ هي 4 هنا وكاينه هنا بلوس لانفيني. اذا واش 4 هي هي اكبر قيمه خداتها الداله ولا الداله زادت ارتفعت في واحد اللحظه؟ هي ارتفعت هنا. فين مشات حتى بلوس لانفيني. اذا واش 4 هي عباره عن قيمه قصويه على المجال مونافيني بلوس لانفيني كامل؟ لا. 4 سي اون فالور ماكسيمال غير على المجال. كنقولوا فالور ماكسيمال على واحد المجال. قيمه قصويه على واحد المجال. اذا 4 سي اون فالور ماكسيمال سور لانترفال مون انفيني باغ اكزومبل مون انفيني حتى 1. اذا نقولوا هنا 4 سي اون فالور ماكسيمال دو اف sur l'intervalle
sur l'intervalle moins l'infini 1. وبالنسبة لناقص 4 ناقص 4 est une valeur هذيك القيمة اللي عندي تما est une valeur minimale de f حتى هي ماشي أقل قيمة كاينة moins l'infini هي أقل قيمة إذا moins 4 c'est une valeur minimale de f sur l'intervalle moins 1 plus l'infini par exemple sur l'intervalle moins 1 plus l'infini. اش كيتسموا هادو 4 moins 4 كتسمى valeur maximale moins 4 كتسمى valeur minimale de f sur l'intervalle. واش كيتسموا هما بجوج كيتسموا مطارف دالة ولا les extrémums une fois يقول لك étudier les extrémums فوالا خاصك تعقل على المصطلحات حيت واخا تكون فاهمهم ويقول لك شي واحد étudier les extrémums واخا انت فاهمهم les extrémums ما عارفاش بان راه هي المطارف ما تجاوبش واخا انت فاهم اذا les extrémums هما les valeurs maximales و minimales. إلا قال لك étudier les extrémums يعني سي شوف واش واش هاد الدالة عندها شي قيمة قصوية ولا قيمة دنوية. إذا أوكي إذا valeur minimale valeur maximale كيتسماو les extrémums صافي. إذا هادو بجوجهم شنو هما les extrémums. أوكي les extrémums المطارف دالة مطارف دالة هما شنو المطارف دالة؟ المطارف دالة هما القيمة القصوية والقيمة الدنوية صافي. إذا آخر حاجة نقولها باش نحبس لا فيديو باش ما تجيش طويلة كذلك ديما في المطارف ديما في اكستريموم ديما في لي اكستريموم اش كتلاحظ هنا اف بريم دو اكس هذه النقطة اللي كانت فيها اكستريموم هذه النقطة شنو هو الأفصول؟ هذه النقطة شنو هو الأفصول ديالها اللي فيها القيمة القصوية؟ شنو هو الأفصول ديالها؟ هو ناقص 4. اش كيوقع ناقص 4 اش كيوقع الدالة اف بريم دو اكس بجوار ناقص 4 شحال كتساوي اف بريم دو اكس؟ في هذه النقطة هذه بالضبط في هذا الأفصول شحال هي اف بريم ديال ناقص 1 شحال كتساوي؟ 0. شوف معايا هنا اف بريم ديال ناقص 1 شحال كتساوي؟ 0. يعني في النقطة ديال الأفصول ناقص 1 الدالة اف شنو عندها قيمة قصوية عاوتاني اف بريم ديال 1 اف بريم ديال 1 شحال كتساوي؟ 0. يعني في النقطة ديال الأفصول 1 اف شنو عندها قيمة دنوية. اش كتلاحظ؟ إلا كانت عندك اف بريم بصفة عامة اف بريم دو اكس 0 كتساوي 0 نسميها اكس 0 ولا نسميها مثلا باش ما ندوخكمش تشوف اكس 0 هنا اف بريم دو إلا كانت عندك اف بريم دو كتساوي 0 اف بريم ديال واحد الأفصول كيساوي 0 بحال هنايا اف بريم ديال ناقص 1 اف بريم عوض اكس باش تعوضو بناقص 1 اف بريم ديال ناقص 1 شحال كتساوي 0. شنو الدالة اف مالها؟ في النقطة ديال الأفصول ناقص 1 اف في النقطة ديال الأفصول ناقص 1 شنو عندها قيمة كي دايره قيمة قصوية. عاوتاني اف بريم ديال 1 شحال كتساوي؟ 0. اف في النقطة ديال الأفصول 1 شنو عندها قيمة دنوية. إلا كانت عندك اف بريم دو كتساوي 0 شنو ممكن تقول؟ بأن اف مالها غنخلي واحد السطر نكتب فيه واحد الحاجة هنا فإن اف مالها ادمي كوا ادمي اون فالور ماكسيمال ولا مينيمال وحدة فيهم بجوجهم وحدة فيهم اف ادمي un extrémum f admet un extrémum au point d'abscisse A يعني دوك الأفصول فهمتوا شنو درت هنا؟ إلا كانت عندي اف بريم ديال واحد النقطة اف بريم ديال واحد الأفصول كيساوي 0 عرف بأن اف مالها راه عندها واحد القيمة قصوية ولا قيمة دنوية. حنا عندنا جوج الأمثلة هنا بحال دابا فين اف بريم ديال ناقص 1 كتساوي 0 اف ادمي اون فالور ماكسيمال او بوان دابسيس ناقص 1 اف بريم ديال 1 كتساوي 0
alors f admet une valeur minimale au point d'abscisse واحد. اوكي اذا سواء تكون عندها ماكسيمال سواء تكون عندها مينيمال. شكون اللي غادي يحدد لي واش ماكسيمال؟ شوف هنا ثاني شرط خاص تكون اف بريم دو ا كتساوي زيرو، هذا اول شرط. ثاني شرط شنو خاصو يكون عندي؟ ثاني شرط خاص هاد اف بريم دو اكس بجوار ناقص واحد، يعني على اليسار ديالو وعلى اليمين ديالو، على اليسار وعلى اليمين. اف بريم ديال ناقص واحد عرفناها كتساوي زيرو. شوف هنا على يسار ناقص واحد اف بريم دو اكس دايره بوزيتيف، وعلى يمين ناقص واحد اف بريم دو اكس كي دايره نيجاتيف. شنو كنقولوا؟ بان اف بريم دو ناقص واحد اف بريم ديال ناقص واحد شحال تساوي؟ زيرو. ولكن على يمين وعلى يسار ناقص واحد اف بريم دو اكس كتغير الاشاره ديالها، كانت من بلوس شنو ولات؟ موان. ولا العكس، مثلا هنا اف بريم ديال واحد اف بريم ديال واحد حيت اف بريم ديال واحد حتى هي كتساوي زيرو وعندي فالور كي دايره مينيمال. وشنو كيوقع الاف بريم في واحد على اليسار وعلى اليمين؟ اف بريم في واحد شنو على اليسار ديال واحد كي دايره نيجاتيف، وعلى يمين واحد هي على يمين واحد هي البلاصه على يمين واحد كي دايره بوزيتيف. شوف هنا شونجات من نيجاتيف للبوزيتيف الاشاره ديال اف بريم ديال اكس. اللي بغيت نقول لكم هو ان هنا كانت عندي في النقطه اف بريم ديال ا في الاوفسول ا بصفه عامه دابا بلا مثال اف بريم ديال ا كتساوي زيرو. وشنو خاصو يوقع الاف بريم دو اكس الداله اف بريم دو اكس بجوار ا على اليسار ديالو وعلى اليمين ديالها؟ خاصها تشونجي لو سين ديالها، تبدل لو سين ديالها سواء من بلوس للموان ولا من الموان للبلوس. دابا هنا اف بريم هاي اف بريم في ناقص واحد كتساوي زيرو، ولكن في اليسار ديالها هو اليسار والو بوزيتيف، وعلى اليمين ديال ناقص واحد نيجاتيف. هي شونجات من البلوس للموان. شو باش شونجات من البلوس للموان؟ الاشاره ديال اف بريم دو اكس شونجات من البلوس للموان. شنو وقع؟ كانت كي دايره هاد القيمه هادي قصويه، المهم راه اكستريمون، ولكن قيمه بالضبط شنو؟ قيمه قصويه. عاوتاني بجوار واحد اف بريم ديال واحد كتساوي زيرو، وشونجات الاشاره اف بريم دو اكس ديالها اف بريم دو اكس شونجات الاشاره على اليسار ديال واحد او على اليسار ديال واحد كانت نيجاتيف، وعلى اليمين ديال واحد كانت بوزيتيف. اف بريم دو اكس شونجات لو سين ديالها من الموان للبلوس، وبالتالي كانت شنو عندها؟ قيمه دو نوي. حنا شنو غادي نقول؟ الا كانت عندي اف بريم دو ا ايكال زيرو وعاد اف بريم دو اكس مالها change de signe, face à changer de signe. Change de signe au voisinage de A. Même elle a changé, هادو بجوج خاصهم يكونوا. عاد تكون عندي غادي يكون عندي ان اكستريم، حيت الا ما شونجاش لو سين. شوف مثلا انت اف بريم دو اكس في ناقص واحد كانت كتساوي زيرو، وبقات عندي هنا بلوس على اليمين ديال على اليسار ديال ناقص واحد، وعلى اليمين ديال ناقص واحد حتى هي بقات بلوس. تخيل الا كون كانت بلوس واش غادي تكون عندها قيمه قصويه؟ واش غتكون عندها اكستريمون في هاد النقطه؟ تخيل هنا بلوس هاي كرواسون، وتخيل هنا بلوس كرواسون كذلك، واش غتكون عندي شي قيمه قصويه؟ واش غتكون عندي طالعه نازله وبالتالي قيمه قصويه؟ ولا العكس؟ تخيل مثلا كون كانت هنا ناقص وهنا ناقص، يعني على اليسار ديال ناقص واحد هي ناقص واحد والو، على اليسار ديالو كانت ناقص وعلى اليمين ديالو كانت ناقص. اذا غتكون ديكرواسون حيت ناقص ديكرواسون، وحتى هنا ناقص تكون ديكرواسون. غتكون عندي شي قيمه قصويه ولا قيمه دنويه؟ واش غادي يكون عندي هكا ولا هكا؟ ما تكونش عندي. اذا شنو الشروط خاص تكون اف بريم في ناقص واحد تكون كتساوي زيرو، اف بريم في العدد ها فين عندي مثال اف بريم ديال ناقص واحد خاصها تكون كتساوي زيرو، والاشاره ديال اف بريم دو اكس او فوازيناج دو ناقص واحد. ما معنى او فوازيناج؟ او فوازيناج هي على اليسار وعلى اليمين ديالو. اف اشاره لو سين ديال اف بريم دو اكس او فوازيناج دو ناقص واحد خاصها تشونجي. au voisinage de ناقص واحد le signe de f' de x doit changer soit من le plus ou le moins ولا من le moins le plus. المهم تشونجي لو سين ديالها. اوكي متفقين؟ كنتمنى تكونوا فهمتوني شنو بغيت نقول. تما عندي مثال استغليت المثال باش نشرح. اذا شنو الشروط باش يكون عندي اكستريمون؟ شنو الشروط باش يكون عندي ان اكستريمون؟ سواء فالور ماكسيمال ولا فالور مينيمال. خاص تكون عندي وقتاش تكون عندي اف ادمي ان اكستريمون او بوين دابسيس ا فواحد لو بوين اللي عنده الاوفسول ا. الشرط الاولاني خاص تكون اف بريم دو ا اف بريم دو ا
هادشي اللي كنقول راه تري امبورطون. هادشي اللي كنقول دابا حاليا تري امبورطون، كنستعملوه بزاف في لوبتيميزاسيون. غادي نشوفو دوطخ شوز. اوكي، كيفاش نوبتيميزي واحد الحاجه، كيفاش نقلب على الماكسيموم ولا نقلب على المينيموم ديال واحد الحاجه. تري امبورطون. واحد الربح عندي بغيت نكتبو سو فورم دو واحد الربح، مشروع الربح ديالو كتبتو على شكل فونكسيون، بغيت نلقى الماكسيموم ديال الربح ديالي. هادي راه تري امبورطون د لانفورماسيون بالنسبه ليا. هاد المشروع بغيت الربح ديالي، كتبتو الربح انا كتبتو اصلا على شكل هذا. مثلا شريت اكس كارطابل و ايكغاك ستيلو وبالثمن فلاني، وكل واحد عندها الثمن ديالها. في الاخر ممكن نكتب لو بينيفيس، الربح ديالي نكتبو سو فورم دون فونكسيون. الا بغيت الربح ديالي الماكسيموم اللي نقدر نحقق في المشروع ديالي، راه خاصني نكون عارف هاد لانفورماسيون هادي. هاد لانفورماسيون كنقول اذا وقتاش يكون عندي حيت اكستريمون. شنو اكستريمون؟ هو الماكسيموم، هي فالور ماكسيمال ولا فالور مينيمال، اقل الاشياء ولا اكثر حاجه، اكثر حاجه ولا اقل حاجه. اذا هذا هو الماكسيموم مينيموم. وقتاش يكون عندي اف ادمي ان اكستريمون سوا فالور ماكسيمال ولا فالور مينيمال. في لو بوين ا، في لو بوين دابسيس ا عندي جوج شروط. خاص تكون اف بريم دو ا، يعني الا مشيتي عوضتي ا عوضتي في اف بريم في الداله المشتقه ماشي في الداله. الا مشيتي حسبتي صوره ا باف بريم، يعني اف بريم دو ا خاصها تكون كتساوي زيرو. هذه اول شيء. وعاد لو سين ديال الداله المشتقه اف بريم دو اكس، لو سين ديالها الاشاره ديالها او فوازيناج دو ا، يعني على اليسار وعلى اليمين دو ا، خاصو يشونجي. اف بريم دو اكس دوا شونجي دو سين، خاصها تبدل لو سين ديالها او فوازيناج دو ا، او فوازيناج من هاد لابسيس اللي هو ا. اوكي، دابا الا شونجات من الموان، الا شونجات من البلوس للموان، الا شونجات على اليسار كان بلوس، على اليسار كان بلوس وعلى اليمين كان موان، غادي تكون فالور ماكسيمال. ولا الا شونجات من الموان على اليسار والبلوس على اليمين، هو موان على اليسار والبلوس على اليمين، اذا غادي يكون عندي فالور مينيمال. بلا ما نعقلوا على لو ديتاي بلا ما نعقلوا على لي دو كونديسيون. اف بريم دو ا خاصها تكون كتساوي زيرو. En plus, f' de x doit changer de signe au voisinage de A, de l'abscisse A. Okay. Il a des propriétés. Ça veut dire que donc كذلك غادي نقدر نسميها propriété. إذا فوالا لا فيديو ديالنا غادي تسالي هنا. جيسبر يكون هادشي الفون. بروشان فيديو غادي نشوف هاد ليكزارسيس اكزومبل 2 نطبقوا عليه هادشي. اوكي، نطبقوا غادي يكون صغير شويه لا فيديو نشوفوا l'exemple 2. إذا bon.